وبه قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا النضر بن شميل وحدثني عبد الله بن سعيد قال حدثنا عبد الرحمن جميعا عن شعبة في هذا الإسناد وليس في حديث عبد الرحمن يقال هذه غدرة فلان. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يحيى بن آدم عن يزيد بن عبد العزيز عن الأعمش عن شقيق عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل غادر لواء يوم القيامة يعرف به يقال هذه غدرة فلان. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى وعبد الله بن سعيد قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن شعبة عن ثابت عن أنس رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل غادر لواء يوم القيامة يعرف به. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى وعبد الله بن سعيد قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا شعبة عن خالد عن أبي نضرة عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لكل غادر لواء عند اسمه يوم القيامة. وبه قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثنا المستمر بن ريان قال حدثنا أبو نضرة عن أبي سعيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل غادر